Hello hello، شنو احوالكم؟ نعرف غبت عليكم، je sais. خلينا نسكر الشباك باش تسمعوني مليح. نعرف اللي غبت عليكم، نعرف، mais j'avais besoin de repos. يا ربي قداشني تعبت الايامات هذوما، ما عندكم حتى فكرة قداشني تعبت. Surtout نهار l'événement صاروا لي plusieurs imprévus، donc وصلت مخر l'hôtel باش نحضر روحي و donc خلطت مخر من بعد. Effectivement، déjà كنت فرجتوا في ال get ready with me. بالحق مانيش نكذب عليكم وقتها كي نقول لكم راهو l'événement بدا، انا مازلت حاسيلو مانيش حاضره ومانيش لابسه على حتى شيء. نحكي لكم حاسيلو على stress كا. وبعد كملت مخر، donc le lendemain بعد ما حكيت معاكم روحت، لا ما روحتش، مشيت عندي قضية كيف كيف، donc c'était vraiment très speed toute la journée. قلت لكم كملت حاسيلو نجري من بلاصة لبلاصه، وذاك علاش زاده ما طليتش عليكم. والحقيقة je voulais vraiment partager avec vous les moments نتاع les moments الباهيين في l'événement وكل، وحبيت نوريكم بالكدا، donc قلت ما نحبش نعبي les stories نتاعي في الفارغ، فهمتوا؟ C'est pour ça que ما جيتش نحكي معاكم اليوم. باش نعوض لكم تهني. حاسيلو اليوم توا خرجت عندي قضيه، الحقيقة شبعت بالنوم، ça va، قمت نص نهار حاسيلو وكهو. Donc توا باش نمشي نعمل قضيتي. الطقس ياسر يفتق mais بارد برسمي، دايما فهمتيش اللي قاعد يسخن مش normal mais en même temps بارد. ما عادش كل مرة نتغدر، en fait voilà، يغدرني الطقس، donc كل مرة نهز veste وليت معايا باش كيكا ما نقعدش كل مرة نقرس ونوح، خاطر بعد راسي راح للدار باش نجيب une autre veste. Have a nice day à toutes.